المهم هذا c'est الكيراتين البنات، خلطو كلشي بعدا مليح. نزيد شوية، ما نزيدش بزاف الريحة، c'est tout تفصل القهوة في القهوة. واللي يبقى كل ندير زايد ولا حاجة نخليها côté. Et normalement الشي هذا كل نديرو في الكوزينة، في salle de bain، mais bon عبالكم لكن سخانه والدنيا je peux pas ناكل. يا بابا خلي تخلع. المهم شعري، المهم شعري avant tout. البنات ما ديروش كيما انايا، هذا الشيء كل ديروه في salle de bain، sinon راكم تحصلوا كيما نحصل انايا. عيني مغمضة. Faut souffrir pour être belle. اش راح نقول لكم انا؟ بقى لي هذا نخبيه، بقى نحطو في قرعه، نحطو في جدار، نخليه باش ندير بيه la prochaine fois. المهم يا البنات القصة وما فيها دركا كيفاه نلم هذا الشيء الكل. C'est rien du tout ça البنات، فهمتو؟ Parce que نجيب شوية جافيل. شوية جافيل وكلشي يروح. ما مسيحتش في الدار بصراحة. صاي خلينا نكمل الخدمة تاعي. دوكا البنات كيراتين هذا تحبوا تخليوه البنات نص ساعة، تحبوا تخليوه ساعة، تحبوا تخليوه ساعتين، كيما تحبوا نتوما. Après juste تشلو شعركم après البنات وتشوفوا la différence. عاد هك مسرسب شعر تاعكم، parce que درتو la semaine dernière البنات قبل ما نقص شعري درتو et ça marche. قلت la boîte تاع الكولاجين هذيا البارح. جبتها مازالت ما شربتوش. C'est quoi la recette؟ بالصحة والراحه، ميرسي. يا دوك نحط لكم كلشي في اليوتيوب. بنات شريتو عام الاول، mais حليتو هيك شوية بصح مازال فيه، وكنت قاعدة نشوف la date مازال ما يكمل jusqu'à 2027. ومقفول كان كيما هكا ومخبي تحت، قلت نبدا نشربوه. مليح الكولاجين يرش على البشرة صغير. Oui. سلام هواري، سلام هواري، سلام pardon هواري. Je sais pas avec quoi نشربوه، مباليش j'ai pas de yaourt ولا حاجة، جو نحطو في الماء ونشربوه. يما عملكم ضغط parce que هبطت راسي بزاف هكا. والله ça va ولدي، والله ça va الحمد لله. ضغط. غسيم bonjour. كان دخت كي هبطت راسي بزاف هكا، بقيت دخت. Parce que ال robinet تاعي مكسر البنات، فهمتوا؟ باش نجبد بالشلاله هذيك خاصني ندير هيك خلاص تحت العين، فهمتوا؟ Il fallait juste نعمر البيدون ونصب على راسي، c'est tout. ال bidon حطيته لهنايا. Faut boire de l'eau. Oui حياة، oui. طلبي des Doliprane. ايه انت الدواء اللي نشرب وين تبان Doliprane؟ انا Doliprane ما دير لي حتى شي. انا خاصني الفاليوم وخاصني لا حوايج كيما هكا. هذاك الشيء كل ما يدير لي والو. انا Doliprane هذاك الشيء ما يدير لي والو. شونا سلام. غاسين وحده وحده. احنا مع الدنيا، احنا مع الدنيا. لا اله الا الله محمد رسول الله، كما حب ربي الحمد لله. انا ديما نقول لكم، انا بابا قالمي ربي يرحمه و ma mère عنابيه، وتربيت هيك وهيك، فهمتوا؟ هالشي لازم قاوري. انا تظل على القاوري درك ما شاء الله. Pourquoi tu me parles sur القاوري درك؟ مش عنابي d'origine. بوتي bonjour ma chérie. ما تخلي في ودني على بالكم. Le cœur c'est l'autre côté. ها ال cœur هنا. تيزي وزو قلب. مرحبا بك عندنا في عنابه والله. ميرسي، ربي يحفظك، ربي يخليك ان شاء الله. ربي يهنيك ويفرحك على حسب قلبك. ميرسي بوتي، ربي يحفظك، ربي يخليك، ربي يخليك ليا بنات بلادي، بنات بلادي. حي خاصني ندير une machine البنات. عندي هادوما القناضر، هادوما عندي ربعه كيما هاك البنات اللي شريتهم تاع 5 اورو. عندي الاخرين البنات، بصح غير هادو هما اللي يعجبوني البنات، parce que خفيفين خلاو واش يساعدوني هادو الايامات خفاف البنات، فهمت؟ Parce que ما تقدروا تلبسوا والو à part ça البنات، تقدروا تلبسوا حتى شي. Bonne journée NDR. ما تقلقيش روحك. Non non احشم احشم احشم، اني قد امك، فهمتي؟ اني قد امك وتمركي في الاسم، تمركي deux fois في ال message. احشم احشم، وعيب الشيء اللي قاعدين نديرو فيه هذايا، فهمتي؟ تحسب في النساء كل خامجين ولا ما فهمتش. On est pas كيف كيف النساء كل، on est pas كيف كيف. يعني حلك ستيل ونهضر معاك انايا. اما الحب والدخله الشابه، comment tu vas عمري؟ ça va؟ وين نوضتي حبيبتي؟ بلون راهي مسلمة عليك دنيا مكة، دنيا الصيفية. يسأل عليك وعليها بالخير. ما كان يا خدامة هي من بعد الشهر صالح. Fatiguée, pourquoi ma chérie? Qu'est-ce que t'as? بردي وليك حشمو شوية. هاك تشوفي دليل اختي، ما عندناش الضربة هكا نخرجو نضحكو مع بعضانا هكا. ها حنا نساء كبار هكا، وكاينين même رجاله كبار، وكاينين ولاد يتبعوني صغار. ساندرا عمري الدخلة الشابة، comment tu vas حبيبتي؟ ça va؟ Ça va حبيبتي، ça va, ça va, merci. Tes enfants, ils vont bien? J'ai bossé toute la semaine, un week-end canapé. Ah d'accord. Ah, je savais pas que مازالتي تخدمي امل. Merci, merci يسرا، merci. مسكينتي لها في مخها دنيا مسكينه. امك اختي كوغي جات هنا لفرنسا وخدمت هنايا، تخدم هنايا، تخدم ب l'euro. هكاك تخدم في واحد l'hôtel تما في الصيف، تفتح تميتك فيه. كنت طلعت حتى انا لفرنسا تخدم ب l'euro وتجيب شوية دراهم بزاف. قالك النص تاع الصيف هذيك كل ضربتها بسيده. حاجة ناس الصيف حنا قاعدين نضحكو c'est tout. راك واعرة صاحبي، بصح كعبه واحدة. ميرسي صالح. أنا قد أمك يا ماما. إيه يا البنات والدراري، يا البنات والدراري والصرافينة. أمال allonge-toi ma chérie. Merci أمال، merci merci عمر، ميرسي يسرا، ميرسي يا حبي، merci. Allonge-toi وحطي coussin تحت الرجلين تاعك باش يمشي لك الدم circulation خلاص، وديري مخده هنايا هاك باش va te faire du bien. ومن بعد كي تنوضي احكمي باسينه هكا وحطي فيها الملح هذاك الخشين، ما بارد معليش، شوية ملح خشين وطريف تاع قهوة تاع بودر هكا، دوك تروح لك هذيك la fatigue وتتنحى الطاقة هذيك السلبية وتنوضي هكا عندك la forme. سبحان الله العلي العظيم، وانا مجربتها البنات. والله شوية allongée allonge-toi ma chérie, c'est bon, ça y est. امين tu vas bien؟ ولا ça va, ça va الحمد لله. Et toi؟ عاودينا لغانا سلام نسوارا. حبيبتي كي تكوني ça va pas عيانه ولا حاجة، هزي باسينه هكا كبيرة هكا وحطي فيها الملح هذيك الخشينه هيك شوية une cuillère، وحطي واحد شوية تاع قهوة en poudre، وحطي رجليك فيه واحد 10 minutes ولا un quart d'heure هكا. المهم الماء تحبيه بارد، تحبيه سخون، تحبيه دافي، كيما تحبيه نتيا، وتمسحي رجليك هذوكا وخلاص. عباك الطاقة السلبية هذيك كل تتجبد مع الملح والقهوة هذيك وتتحاكم في la fatigue. سبحان الله العظيم، مجربتها البنات. يسرى مكة شعري كاع يطيح ما لقيت واش ندير له. انا يسرى راني comme toi، وانا حبيبتي هاني بديت قاعدة ندير، هاني بديت شوفي اكل الجبل هذاك والبصله والثوم درتهم في الماء يتغلاو، ومن بعد حكمت صفيتهم ولاو كيما هاك الماء هذا، ومن بعد حكمت السدرة en poudre، تحطي هكا une cuillère كبيرة في un bol هكا ولا حاجة، وتحطي فيه شوية قطرات هكا تاع زيت، تاع زيت الخروع، ولا نسيت عليه بالعربية كيف اسمه. L'huile de ricin، زيت الخروع، تحطي شوية وتخلطي كلشي في بعضه وتحطيه في الخلاط حبيبتي حتى تشمي ريحه الشامبوان، وديريه في les racines تاعك هكا و tu masses وتقعدي واحد نص ساعة به، ومن بعد تشليه et c'est bien. قال كي يغذي الثروة تاع الراس، ال cuir de chevelu. واش كاين تانك؟ قالك هو يطول الشعر، سبحان الله العظيم، و même temps c'est un soin. يعني بديت قاعدة je vais essayer، انا بديت قاعدة نجرب فيه، انا بديتو اليوم. وهذا الكيراتين اللي درت انا البنات la semaine dernière، j'ai fait الكيراتين هذا وكي شللته بالماء. De rien chérie، avec plaisir. كي شللتو الكيراتين هذا البنات اللي درتو، شعري هك البنات. يسرا ميرسي. شعري هك هك البنات، وما درتلو les plaques ni جبدتو ni rien du tout، شللتو tout simplement هك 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 هك. Donc السدرة شفت sur internet ما بقيتش الواحد شامبوان، ما بقيتوش تشريو الشامبوان البنات. هاد الشامبوان فيه des، merci امل، ميرسي عمري، فيه des produits chimiques et tout ça. ما نعرفوش منين. نهضر على الناس كيما نقولوا لي شعرهم كيما انا يطيح، sont fragiles، sinon الناس اللي لاباس بهم شعرهم يشريو شامبوان normal. Franchement, je te conseille de prendre des compléments alimentaires. Il y a pas mieux, والله. Sabrina, je vais acheter ma chérie. Je vais acheter. Amal, merci عمري، merci. Je vais acheter ma chérie كي يدخلوا الدراهم ان شاء الله. و justement البنات انا قاعدة نخمم des compléments، كاينين بزاف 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 بزاف. بقيت قاعدة نحوس sur تيك توك، sur يوتيوب، حوس بزاف البنات. Mais vous me conseillez quoi؟ Vous me conseillez quoi البنات؟ لا انا قاعدة نعالج في شعري هنا juste من الفوق، فهمتوا؟ من الفوق الشعر تاعي، الجلد تاعي، tout ça. Mais عندك حق، خاصنا نديو des compléments تانك، mais y en a tellement des publicités البنات، مانيش عارفه واش حنشرب. شلنا سنانك في الدخان والشراب كارثة يا بنتي. واش دخلك فيا انا؟ روحي شوفي جوج الزيتون هذاك قدام مرة هزولك رجليك تميتكو قدام واحد دخل فيك، ديها غير في روحك انتيا على تحوسي يفريفيوم. والله غير حبس ما تحت. صبرينا قالت لي وحده سوا هذيك، قالت لي le zinc par excellence. J'ai وين je lis ça سوسو، c'est moi. Prends l'Ixol chute le fer. شوفوا البنات، Forcapil، ان شاء الله ربي يشفيك ان شاء الله. شوفوا البنات، انني مريضه، كان عندي cancer وجيتي opérée، فهمتوا؟ ودرك اني surveillée درك وظهرت شوية هكا وقاعدين حبسي الصاروخ. ما نشربش الصاروخ انايا. واش واحد عنده cancer شكون حيشرب الصوارخ؟ نتايا الصوارخ في البلاد ما كانش هنايا، فهمتي؟ انا ما عندناش الصوارخ هنايا. Donc وعندي des médicaments نشربهم تاع la dépression كيما Dépakote. هذاك ال Dépakote هذاك نهار عطاوهولي، قالوا لي madame dès le début يطيح لك الشعر، donc soit تشربي pour les nerfs soit تهبلي، un des deux، soit يطيح لك شعرك. انا قلت لهم يطيح لي شعري وما نابش نحكم ال cerveau تاعي، c'est mieux. Et donc يتغلب لي بزاف على شعري يطيحولي. Tu es trop belle aujourd'hui. Merci, merci. ربي يرزق الشفاء العاجل اللي غادا ان شاء الله تجدي ان شاء الله. اسكوبار ميرسي، ربي يحفظك. صح سينا، قلت لك الدواء تاع العقل اللي يطيح الشعر. Mais tu peux pas. عم بالك عندي كارطه 80%، ça va pas في الراس تاعي، les déprimes et tout ça. مريضه، عندي des chocs، عندي الخلعه. Mais vous croyez انا حنحبس الدواء هذا؟ Mais ça va pas. انا باش نقتل واحد ولا تهضر مع واحدة مريضه 25 سنه، 25 سنة وانا نداوي في الشيء هذايا. واش بيك؟ سبيطار نقدر نقول لك دخلت له peut-être plus que 30 fois. Et tu me parles sur le médicament, il faut que j'arrête ça, mais ça va pas, non. Mais t'es un médecin, quoi. C'est des trucs ما يحبسوش, ça, c'est des trucs, ça va pas. Il faut pas تقولوا لي روح ديري الرقية ولا ça n'a rien à voir. خليو الدين وحده والدواء médical وحده، كلش وحده، ما تخلطوش كلشي بعضها. Responsable. Responsable تاع ما؟ Responsable. Justement, Tromblexil, tu vas voir la différence au bout de 3 mois. والله في أني شربته، ماشي غير شربته ما دار لي والو، شربته ما دار لي والو. J'ai pris beaucoup de médicaments البنات، شربت حبة حاجة مليحة quoi. C'est vrai, certains traitements font tomber les cheveux. Zozo, oui, je sais pas, tapez sur Google et tout, vous allez trouver le Dépakote. Vous allez voir c'est quoi Dépakote. واحد الكعبة قدك تجي كبيرة et tout ça. تاع لينا تاع cerveau régénérateur, attends, pardon, راحت لي الهضرة، شوفوا راحت لي الهضرة، راحت لي الهضرة. Ne l'arrête pas d'un coup de ce médicament, c'est dangereux. Non, c'est à vie, ma chérie. Moi, c'est à vie, c'est à vie. تحبسي تخرجي كلش مش راجل. Ben وين حبس نهبل، حبس نهبل. Voilà. Donc ça, c'est des médicaments qui me... C'est à vie. Ça fait 25 ans que je me soigne. أنا la trousse تاعي ديما في ال sac تاعي. فهمت؟ ديما في ال sac تاعي. الدواء تاعي هذا وين نروح نديه معايا. الفاليوم هذاك، الفاليوم هذاك كون نروح لهنايا هنا كيما نقولوا نشري خبز ولا نخرج هنا في الزنقة نديه هنا نحطو هنايا، نخبيه هنايا parce que نحال نخاف كون يحكمني كاش choc هكا ودير لي crise d'angoisse، هذيك crise d'angoisse قادرة نموت انايا على بالكم. هذه تقفل لهنايا ما تقدروش تنفسوا. انا كيحكموني les crises هذوك تاع angoisse البنات، ça m'arrive de prendre deux Valium نحطهم تحت لساني ونسوسيهم باش يحكمني tout de suite فيا. Attention, je prends pas ال Valium générique ولا حاجة، non، خاص هذاك ال bleu هذاك. ام سلام. Moi aussi j'ai un traitement avec. زوزو ربي يشفيك ان شاء الله. ام الفاليوم مليح pour les crises. Oui, c'est le seul médicament اللي ينحي لي les crises d'angoisse. J'ai essayé plein de médicaments. Sabrina, bonjour ma chérie. Comment tu vas? C'est pas dangereux? Non, pas du tout. Moi, ça fait 25 ans que je le prends. وشوية فاصلك شوية la mémoire. شوية la mémoire تتفاصل، ما تشفيش على حوايج بزاف في الصغر تاعك وحوايج كيما هكا. Voilà. Mais tant mieux ننساو المشاكل. Avec plaisir. Si j'oublie beaucoup de choses. J'oublie beaucoup de choses البنات، ما نكذبوش على بعضنا. Masque, c'est quoi le symptôme des angoisses, de tes crises? Ma chérie, moi, tu sais que dès que j'entends un truc, par exemple, على خلع هكا، والله يصرى لي un problème ولا حاجة هكا، والله juste راسي نكون قاعدة كيما هكا وحدي، ما كاين والو، ما عندي problème ni والو، وتجيني هيك واحد اللقطة هكا في الراس تاعي كيما نقولوا عدات عليا بكري، allez وتحكمني هذيك la crise. البنات او صراو فيا حوايج بزاف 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 في حياتي، فهمتوا؟ غير شوفوا نهار ولادي داروا accident في نهار واحد، نهار واحد، فهمتوا؟ كي نتفكر هذيك النهار نقول لكمش كيفاه عم بالكم ولادي ils ont gardé séquelles، بقى لي واحد بقى لي مهبول، واحد في السبيطار هنايا في غرونوبل والاخر في فالونس. هذاك هنايا قاعد l'opère والاخر في فالونس كيف كيف. ولدي بقى لي 3 mois، 3 mois هو في الكوما وعام هو في السبيطار. يعني عقبت واحد la misère هذيك الشيء برك وقتلني هذاك الشيء على بالكم بنات، وخاطي الحوايج الاخرين هذوك، فهمتوا؟ Y a beaucoup de choses البنات. عدت. حط n'importe quel truc كيخلعني، ça me fait des crises d'angoisse، ما نقدرش. C'est des chocs. Après des fois نتفكر surtout ولدي دركا قاعدة نشوف فيه il fait des crises d'épilepsie tout le temps par rapport à ça. يا البنات باش نقول لكم، le jour de l'opération تاعو طبيب كي l'opération a duré de 8 heures, de 8 heures jusqu'à 1 heure de l'après-midi. عبالكم كي خرج الطبيب قال لي مدام، قال لي نقول لك واحد الحاجه، قال لي je pense pas ولدك حيعيش. قال لي madame je pense pas، قال لي ما نظنش مدام. قال لي باش ما نعطيكش l'espoir quoi، voilà، باش ما نعطيكش l'espoir، voilà، ما نعطيكش l'espoir. Après قال لي ربي يسهل مدام. خرج، قال لي ربي يسهل. كي جيت دخلت انا في الكومة تميتك دهشت البنات، ما قدرتش، حاكمه في يد صاحبتي هكا حاكمه فيها، ما قدرتش البنات. ما عندك ما تشوفوا، راس وحيد من هنا لهنا محكوم هك ب les agrafes هكا، وجهو هكا ازرق من فوق، يدو محلولة من هنا، رجلو محلولة ما كرشو. ما عندك ما تشوفوا البنات، ما عندك ما تشوفوا. ربي معاك ان شاء الله حبيبتي ناديه. Bonjour ma chérie، ça va, ça va. Oui, mais quand je pense, tu vois, mais ça me tue. Tu es avec toi. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله، إن شاء الله. حبستي الزطلة، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك ليندا، والله حسبنا الله. Tu vois، انا نهضر على ولدي، نهضر على la misère تاعي، قاعدة نبكي. ناسك كي كنت نزطل انا، كي كنت نزطل، est-ce que عم بالك علاه كنت نزطل انا؟ Est-ce que دخلتي في قلبي نتيا؟ Est-ce que عم بالك بيا pourquoi كنت نزطل انا باش ننسى les problèmes تاعي؟ طبيب وقال لي طبيب عاد يقول لي vas-y madame ازطلي ازطلي، c'est pas à chaque fois تجي انت مديره une tentative suicide. 14 مرة وانا ندير tentative suicide. الطبيب عاد فمو يقول لي مدام ازطلي ازطلي باش ما تخطيش روحك. Mais vous comprenez pas ou quoi؟ بصح واحد ما يحس بواحد يا رب، كاين غير لي يزيد على عبد، c'est tout. عمالك tellement كرهت السبيطار البنات، عاد كي نمرض نروح فوق قلبي، tellement دخلت له بزاف السبيطار et tout ça، فهمتو. والله لا اله الا محمد رسول الله. Mais قليل من يفهمك، اقسم بالله قليل. Optimiste merci. ناس بزاف ما تفهمش. لا اله الا محمد رسول الله. ان شاء الله سيدي صلى الله عليه وسلم. امين ويشفي كاع مرضانا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نفوكم ربي ويشفي كاع مرضانا يا ربي ان شاء الله. خوتي bonjour ma chérie. ابتلاء الحمد لله الحمد لله. هاكم ما يزيدوش عليك العرب c'est tout وحش les messages، parce que انا انني عشت مع الكفار حياتي كاملة معقبت مع الكفار. اقسم بالله الكفار ينحيو عليك، اقسم بالله ينحيو عليك. اما العربي ديما حاشا اللي ما يسالوش ديما عس. Bonjour ورده. يندبوا العبد، يندبوا العبد، يندبوا. ليلى انا محمد اصلا يبقاو عسيك، يعسو فيك يعسو فيك يعسو فيك يعسو فيك. انا ب les réseaux sociaux هادو ماني je gagne rien du tout البنات، ما فهمتو. راني juste parce que je suis trop attachée للناس اللي تتبعني، donc c'est pour ça j'ai tout simplement voilà. Mais je gagne rien du tout هنا، لكن ما على راني نجي comme ça c'est tout parce que راني موالفه بيكم tout simplement. ما عندي حتى واحد نجي نتفرغ قلبي عليكم. Des fois نضحكو، des fois نسبو بعضنا، des fois bon casse la routine un peu، فهمتو. Mais ما عندي حتى فايده quoi، فهمتو. شتوني نلعب les matchs، ندير بيت، راني عمر بوزور voilà. Je mérite pas حبيبي je te comprends والله. المهم سمحوا لي بنات، انا خصني نحبس ال live بنات. المهم قلت لكم merci merci خويا. حبس ال live بنات. شوفوا الماسك تقعدوا به ساعة وساعتين نص ساعة كيما تحبوا نتوما، وتشلوا بالماء et puis c'est tout، فهمت. T'as besoin de trucs du bled, je rentre demain à Grenoble. Eh mais t'es sur Grenoble toi? Ah je savais pas. اروح بالسلامة برك. Merci c'est gentil. T'inquiète pas, merci merci.